السلام عليكم شيرات، كي راكم لاباس؟ ان شاء الله يا رب تكونوا في صحه وعافيه. اليوم شيرات جيتكم بوصفه خبز التورتيلا راح نعمره معاكم. هنا هذا الحشو وجدته بصدر الدجاج كما راكم تشوفوا، وخبز التورتيلا هو على شكل دوائر. راني قسمته ودرت فيه شويه فرماج، وراح ندير الحشو القليل من الحشو وندير شويه فرماج. هنا بالنسبه للفرماج شيرات اللي عندك تبغي ديري هذا النوع او اي نوع عندك ديريه. هنايا شيرات انا هنا خالفت، مره درت هذا النوعيه تاع الجبن، مره درت الموتزاريلا مع نابولي. وهنا راني راح ندير جزء راح نديرو في البلان ندخلو في الكوشه، والجزء الباقي راح نديرو في البانينيز ونشكلو بهذه الطريقه يجي شكل مثلث. هنا نديرهم في البلان ونفس الطريقة بالنسبة للباقي، نفس الشيء. فورماج والحشو، وهذه المرة راني راح ندير نابولي والموتزاريلا. كما قلت لكم خالفت، مرة هكذا ومرة هكذا، كل وحدة وكيفاش عمرتها. ونغلق بشكل مثلث. هنا تقدري ديري الصلصة خاصة بخبز التورتيلا وديريها مكان الفرماج اللي راني ندير فيه. هنا شيرات انا بصراحة يعني هذا تاع اللي يدخل الكوشة مانيش مجربيته قبل. انا موالفه ندير تاع البانينيز، وهذه اول مره انا راح نسيي فيه هذا تاع الكوشه، وان شاء الله يعجبني. بالنسبه للحشو شيرات يعني تقدري ديري اي شيء، يعني راح ديري صدر الدجاج مع البصل مع اي نوع تاع فلفله ديريه. يعني يبقى اختياري، تبغي ديري فيونداشي المهم واش عندك ديري. هنا نحاول نضغط على الجوانب يعني باش ما يتفتحوليش. هنا اللي تخاف تفتح لها الحبه دير شويه فرينه وديرها مع شويه ماء وديرها بالبانسو في الحواشي وتبلع، تضمن بلي هذاك السائل ما يخرج لهاش، هذاك الفرماج كي يذوب ما يخرج. هنا شيرات جبت حبه بيض درت لها شويه حليب ودرته من الفوق باش تعطيني تحميره. تقدري ديري الحليب، تقدري ديري قهوه وديريها يعني باش تعطي لك تحميره من الفوق. وهنا درت فرماج رابي درته ثاني من الفوق باش يعطيني شكل شباب. وهذا الجزء الثاني يعني اللي درته في البانينيز، هذا هو كيفاش خرج، وهذا هو الشكل النهائي اللي خرج. نتمنى يعجبكم. نقول لكم صحة فطوركم، ومع السلامة في وصفة قادمة إن شاء الله. سلام.